محمد ابراهيم باك يمين الزمالك. هو مفاجاه ليا، مفاجاه ليك، مفاجاه لاي حد الصراحه. انت لما بتتفرج على باك يمين عامه يعني بتبقى مطالب ايه؟ تبقى عايز منه مثلا مشاركه هجوميه. ما شاء الله بيعملها لك 10 على 10 وكذا مره كمان، ومن اول الماتش. يعني مش هقول لك مثلا استنى المنافس يتعب، لا، من اول الماتش وهو على طول فاتح السبرنتات وعلى طول مشارك وعامل زياده عندك ايه في الناحيه اليمين. وحصلت كذا مره الرفعات. برضو رفعاته مش هقول لك ان هي بيرفكت، ولكن هي رفعات بتبقى بسرعه ممتازه، في مستوى الارتفاع بتاعها حلو قوي. يعني مش هقول لك ان هي رفعات بالونيه ولا هي مثلا رفعات بيخلص منها، لا، هو رافعها بقوه كويسه في مستوى اعلى من الارض، بمستوى كويس ان هو اي لمسه ممكن يغلط فيها حتى المنافس لو هي مش مظبوطه على دماغ حد من الفريق بتاعك. وحصلت فعلا، انا بقول لك دوت مش هباء يعني. الكرة اللي كانت في اول الماتش خلاص، اعتقد في اول ربع ساعه محمد ابراهيم فتح لاحمد حمدي، وقام احمد حمدي مديها له بلمسه جميله قوي من ورا المدافع اعتقد. وصلت لمحمد ابراهيم بالقوه اللي انا بقول لك عليها، وقام رفعها 10 10 والحارس حب يصدها وما عرفش يصدها. اتردت لناصر منسي، ولكن للاسف ناصر منسي ما كتمش رجله فيها وضاعت. يعني محمد ابراهيم بسنه ده، المستوى اللي هو عليه هو مستوى مفاجئ، هو مستوى مش ده. يعني مش ده اللي انت كنت متخيله، فحته لما يبقى فوق توقعاتك فديت حاجه بيرفكت الصراحه، حاجه 10 على 10. دفاعيا مش احسن حاجه، ولكن ما يوصلش مثلا ان هو ايه اقل من الخمسه. موهبه جميله قوي، مستقبل 10 على 10. انا الصراحه مبسوط اللي احنا اكتشفنا لاعب، وفي الوقت اللي احنا اساسا مصر كلها ما فيهاش باك يمين تكتشف لاعب يديك اساسيات انت شايفها بعينك ممكن تبني عليها، وممكن هو يطور من نفسه ويبقى حاجه، يبقى باك يمين حاجه في المستقبل. اكتر عيب ان هو ايه يتنفخ فيه زياده، فانا ايه برضو باكد ان انا ما بنفخش فيه زياده، ولكن دي حاجه احنا شفناها بنحاول نقولها.